السلام عليكم. جمعة مباركة. Premièrement, بغيت نحل هاد لاشين spécialement pour les étudiants de première année SMV اللي هي بيولوجي. دونك من دابي باش نفهمو انا ماشي بروفيسيونيل في الدومين ولا بروف ولا juste انا étudiante à la faculté des sciences de la nature et de la vie filière biologie bien sûr. اوكي سماك هاد لي زانفورماسيون اللي غادي نمدها لكم تكون شويه محدوده، معلومات محدوده، هما جوست دي مي ريزومي هادو، وفيها دي زانفورماسيون ولا هكا سوا نحليهم من الانترنت شويه من لي كور اكسيتيرا. Donc premièrement, puisque la semaine prochaine on dit le premier contrôle de cours de chimie générale, puisque on a le premier semestre, donc chimie générale. Donc بغيت نبارطاجي معكم mon résumé pour le premier chapitre. premier chapitre ما فيهش عفايس بزاف، جوست هو كيما نقولوا تذكير ولا تحوايج قريناهم في الترمينال. دونك بديو بسم الله. الحاجه الاولى اللي خصنا نعرفوها في هذا لو شابيتر سي لي كونستيتيون دو لاتوم. لاتوم بالعربيه هو الذره. اوكي، لاتوم اي كونستيتيو دو، فيه دو كونستيتيون. الحاجه الاولى هي لي زيلكترون، الحاجه الزوجه هي لو نوايو. لو نوايو هو النواه، عاود هو يتكون من زوج حوايج، فيه لي بروتون اي لو نوترون. بروتون اي لي نوترون هادو في زوج كنبغيو نديروهم في ان سول تيرم، سي دي نوكليون. اوكي، الذره الشكل تاعها براسك يجي كوم سا. في الوسط تجي عندنا لو نوايو اللي فيه بروتون اي نوترون ودايرين به لي زيلكترون. اوكي، دركا نمشيو لي ديتاي. عندنا لي زيلكترون، الحاجه الاولى هي زيلكترون، قلنا هما constitués des particules qui transportent de l'énergie. اش تعني هاد الجمله؟ يعني هما الدور تاعهم او المهمه تاعهم ينقلوا لنا الطاقه او اللي هي الانرجي هي الطاقه. اوكي، الحاجه الزوجه particules chargées négativement. ça veut dire الشحنه تاع هاد لي زيلكترون ولا هاد لي بارتيكول هي سالبه ولا نقولوا لها نيجاتيف. اوكي، وعندهم هاد لي زيلكترون عندهم كتله وعندهم شحنه تاعهم قلنا تجي سالبه، تجي بالموا. اوكي، هاد الشحنه والكتله ينحفظوا باسكو هما قيم ثابته. اللي بغى يدير كابتور سي سا. اوكي، الحاجه الزوجه نمشيو لي بروتون. لي بروتون بارتيكول شارجي بوزيتيفمون، سما الكونترير تاع هادو سالبين، هادو يجيو موجبين، ومام هما عندهم كتله ثابته تقدر بالكيلوغرام، وعندهم شحنه ثابته، الشحنه الوحده تاعها ولا لونيتي تاعها هي الكولومب. اوكي، عاود مام هادي اللي بغى يدير باسكو نبغيو ينحفظوا هادو قيم ثابتين وينحفظوا كاع هادو راهم بالصفر ينحفظوا. اللي بغى يدير كابتور. اوكي، الحاجه الثالثه اللي هي لي نوترون. لي نوترون غير مسميتهم نعرفوا الشحنه تاعهم كي دايره، هما بارتيكول نوتر. ça veut dire quoi نوتر؟ نوتر هي كي تكون فيها البلس اي لو موان، تسمى شحن سالبه وشحن موجبه. المجمل تاعها لا سوم ولا المجمل تاع هاد الشحنه السالبه والموجبه تخرج لنا نول ça veut dire زيرو. اوكي، قلنا هنايا هادي مع لي نوترون. charge du neutron est nul ça veut dire زيرو. اوكي، درك نمشيو لحاجه واحده اخرى. قال لك لو فوليوم دو نوايو. فوليوم دو نوايو ماده تساوي لو نوايو هي النواه، فوليوم لو نوايو est égal فوليوم دو لاتوم اللي هو الذره ديفيزي ولا مقسوم على 1000 اللي هي 1000. هنا هاد القاعده نستنتجو زوج صوالح. الحاجه الاولى هي سكو لاتوم الذره كبيره بزاف على لو نوايو، والحاجه الثانيه هو هنا كما كتشوفوا الذره كاين مسافه ولا بعد بين لو نوايو لي زيلكترون. بيسكو الذره صغيره غادي تبان لكم بلي هاد المسافه صغيره، مي نو باغ كونطخ هاد المسافه جد كبيره وواسعه مالغري كو الذره صغيره. اوكي، قلنا هنايا الفوليوم تاع النواه يساوي فوليوم تاع الذره مقسوم على 1000. اوكي، دوكا هنا نمشيو للصوالح تاع النواه. في النواه كاين الحاجه الاولى هي نومبر اتوميك، بالعربيه هو العدد الذري او العدد الشحني، نرمزو له بزاد، وهو يمثل لنا نومبر دو بروتون كونتونو دون لو نوايو، سما عدد البروتونات المتواجده على مستوى النواه. سي بون، نرمزو له بزاد.
الحاجة الزوجة nombre de masse اللي هو العدد الكتلي. لا ماس هي الكتلة، نرمزو له ب A ويمثلنا لو nombre total de nucléons. قلنا نيوكليون هما لي بروتون بلس لي نوترون. اوكي. الرمز تاع ليليمون يجي كيما هكا، هنا اكس مع ليليمون باغ اكزومبل كربون ولا كلور، ولا هنا يجي زد اللي هو لو نيميرو ولا نومبر اتوميك، والفوقا لو نومبر دو ماس اللي هو العدد الكتلي. اوكي. هنا عندنا قاعدة نستنتجو بلي A يساوي زد زائد ان، زد اللي هو عدد البروتونات وان هو عدد النيوترونات، نومبر دو نوترون. اوكي. ومن هذه القاعدة نقدر نجبدو ان تساوي A ناقص زد. اوكي. دوكا عندنا حاجة واحدة أخرى اللي هي ليزوتوب. بون لو تيرم سيانتيفيك أو بيان الآخر عفوا المصطلح العلمي تاع ليزوتوب بالعربية هو نظائر أو نظير، كنا قاع قريناهم في الترمينال. هو التعريف تاع ليزوتوب ولا النظائر؟ هما des éléments chimiques qui possèdent le même Z mais à différentes. Ça veut dire quoi de la phrase? C'est que هما عبارة عن éléments كيميائيين بيان سور، عندهم نفس العدد زاد، هذا كيف باغ اكزومبل هنايا 35 مام في النظير تاعه 35 مي ا ديفيرونت ça veut dire quoi؟ كي نقولوا هنايا عندنا ا تساوي زاد زائد ان، وزاد هي ثابتة، اذا الاختلاف اللي في الأ اختلاف راه يكمل في الان، سماك هذه هي اللي مبدله. باغ اكزومبل هنا عندنا 35 في النظير الاخر ثاني عندنا 35، هنا الفوقه عندنا 135 دونك ان هي راها 100 وهذه راها 35. اوكي. سي بون، هذه باش نحسبوا الان. وهنا باغ اكزومبل هنا عندنا 135 في الأ وهنا عندنا 136، دونك الاختلاف فاش راه في الان، هذه الان تاعها هو 100 وهذه الان تاعها هو 101. سي بون، قلنا زاد كيف والأ مختلف، اذا الان هو اللي راه مختلف. بون هذا نورمالمون كلشي بور لو بروميير شابيتر. كما قلنا هو مجرد تذكير بالمعلومات سابقة. بون جيسبر ما نكونش طولت بزاف مالغري كو طولت بصح. هذا لو بروميير فيديو. جيسبر ديروا ابوني سي فو بلي، ابوني جام اي لي كومونتير، كتبوا لي بزاف لي كومونتير. اوسي هاد لاشين بور لي بروميير اني قلنا universitaire et aussi pour terminal. تحتاجوا اي حاجه في terminal ناسي باش ندير دي فيديو تصوح terminal surtout pour les scientifiques. donc j'espère تكونوا bien و قعدوا بخير ونتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله.